سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم غادي نقدم معكم طريقتي في تحضير اللحم الغنمي بالبرقوق. نبداو على بركة الله. كنضيفوا اللحم في الكوكوط وكنضيفوا ليه البصله مقطعه، ثومه، قزبر ومعدنوس، ملح، زيت الزيتون، زيت المائدة، الخرقوم، سكينجبير، الابزار، وكنضيفو شوية ديال القرفه. كنشرملو اللحم مزيان وكنضيفو له الماء الكافي فاش غادي يطيب. وها اللحم بعد ما طاب كنقدموه بالصحة والراحة، كيجي زوين وبنين. وشكرا جزيلا للجميع.